السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الكرام، أخباركم إيه؟ وحشتوني كتير جدا. طبعا إحنا بقالنا فترة ما عملناش فيديوهات، فاعذروني للانشغال. طبعا النهاردة هتكلم معاكم عن فيديو مهم جدا جدا. أنا برأيي الشخصي هو كذلك مهم. وهو بعنوان الإدارة الفعالة، أو أهمية الإدارة الفعالة للموارد البشرية في الشركة. طبعا أنا بتكلم كده من منطلق أهمية إدارة الموارد البشرية، لأن أنا برأيي الشخصي شايف إن هي أعصب أي شركة أو كيان. ليه؟ أنا بقول كده. أول حاجة إن إدارة الموارد البشرية، لو أنت عندك إدارة فعالة فيها كفاءات متخصصة ودارسة موارد بشرية كويس، وعندها خبرات كده في إدارة الموارد البشرية. ال- الكفاءات ديت هتبقى هي العامل في نجاح المؤسسة فيما بعد، وتحقيق أرباح ليها فيما بعد من خلال عدة عوامل. أولها طبعا إن الكوادر المؤهلة عندك في الموارد البشرية هي هتساعدك في استقطاب واختيار الأفراد المؤهلين لشغل الوظائف المتاحة عندك. طبعا هتساعدك على اختيار أفضل الكفاءات المتاحة في سوق العمل، الناس اللي عندها خبرات كويسة، الناس اللي تقدر تنتج وتدي وتبدع في شغلها. فبالتالي دي أول نقطة. تاني حاجة إن من خلال الاختيار الجيد للكفاءات اللي عندك لشغل الوظائف المتاحة، ده هيحافظ عندك على مواردك المالية، وهيقلل من هدر الموارد المالية المتاحة ليك في حال العكس لا قدر الله، في اختيار الكفاءات الغير مدربة والغير مؤهلة لشغل الوظائف اللي عندك. وبالتالي كده انت هتخسر المصاريف اللي هتصرفها عليهم اثناء عمليه التوظيف. في حاله مثلا هتستقطب الناس دي من خارج الدوله اللي انت شغال فيها، او سوري اللي انت مقيم فيها، اللي شركتك فيها يعني. فطبعا زي ما احنا عارفين في السعوديه مصاريف الاستخدام، تاشيرات واقامات وتامين طبي وخلافه. دي نقطه، وتذاكر. او سواء في العماله في المحليه نفسها من خلال اجراءات التعيين بتاعتهم والتوظيف. هتخسر مثلا معدل رواتب كبير، هتخسر مثلا اضافي معين بتضيف اليوم. ثانيا استقطاعات التامينات الاجتماعيه اللي انت بتدفعها لهم كل شهر، وهكذا. دي نقطه من حيث الخساره القريبه. نيجي بقى تاني الخساره الماديه على المستوى الابعد بقى شويه. ان انت آه، آه، انت جيت اتبعت سياسات واجراءات اداريه خاطئه في الشركه عندك لاداره الافراد اللي عندهم كفاءه دول في شركتك. هنا خسارتك بقى الماديه هتكون ايه؟ هتكون عباره اول حاجه هدر في موارد المؤسسه من قبل الناس ديت، لان هي مش هتنتج ولا هتشتغل ولا هيكون عندها اريحيه في انها تنتج وتبدع عندك في الشركه. تمام. فبالتالي هتهدر، او هتسبب لك هدر في عمليه الانتاج، وهتسبب لك هدر في وقت الإنتاج، وبالتالي الإنتاجية هتقل، وبالتالي الأرباح هتقل بتاعتك عن المعدل اللي أنت عايز تحققه أو عن منافسيك. ونقطة كمان، إن لو أنت عندك كفاءات، بالتالي كل هم الكفاءات اللي عندك ديت هيكون إنه إزاي يتخلص منك ومن شركتك ويروح يشتغل عند شركة تانية بتتيح له فرص أفضل في الشغل وفرص أفضل إنه يتطور ويرتقي، وإزاي بتريحه ماديا ومعنويا. تمام. ديت خاصة بنقطة العمالة الكفء عندك. وده احنا بنسميه في الموارد البشرية دوران العمالة. ان انت بتفقد كل الكفاءات اللي عندك وبتخسرها بسبب اجراءاتك السياسية، سوري، سياستك الإدارية المتبعة الخطأ في الشركة. هنا دور الكفاءة، دور إدارة الموارد البشرية الفاعلة أو الفعالة، إن هي تحافظ لك على كل اللي أنا قلت دوت، وإن هي تقلل لك الخسائر دي كلها من خلال إيه بقى؟ الاستقطاب الكفاءات ديت، وضع برامج وسيلة لتحفيزهم، ووضع برامج كويسة جدا لتقييم أدائهم وبصورة عادلة وصورة
متقنة. بعد كده وضع برامج وسياسات لتنظيم العمل تهدف لتجنب مشاكل فيما بعد في المستقبل، خاصة بمشاكل العمال والقضايا العمالية مثلا، بالظلم الذي قد يقع على العمال نتيجة إجراءات إدارية خاطئة ما، وهكذا. ديت ترتيبات أو إجراءات إدارة الموارد البشرية اللي تشتغل بصورة فعالة، واللي بيكون أساسا اللي بيديرها ناس ذوي كفاءة في إدارة الموارد البشرية وعندهم خبرة كويسة في إدارة الموارد البشرية، ومؤهلين لينظموا حاجة اسمها إدارة الموارد البشرية. دي النقطة اللي أنا بتكلم فيها بصورة سريعة عن كفاءة وفاعلية إن أنت يكون عندك إدارة موارد بشرية فيها ناس مؤهلين وناس ذوي كفاءة في شغلهم. بعد كده زي ما قلت ان نيجي بقى النقطه الثانيه اللي هي السيستم ونظام العمل اللي بتحطه لك اداره الموارد البشريه، او سوري الموظفين اللي عندك اللي شغالين في اداره الموارد البشريه، والناس ديت عندها كفاءه انها تدير الموارد البشريه على احسن وجه وعلى احسن صوره بنسبه 100%، من خلال ان هي بتحط سياسات ولوائح. طبعا كده كده الدول حاطه، كل دوله عندها نظام عمل ماشيه بيه وبتفرضه على القطاع العام عندها والقطاع الخاص. وبالتالي بتبقى الشركات بتبني سياستها ولائحتها الداخليه بناء على نظام العمل اللي الدوله حطاه. هنا مرنه، فيها بعد نظر، فيها حل للمشاكل اللي قد تنتج، او فيها استفاده للمشاكل السابقه وطوروها وحطوا ايه بقى حلول للمستقبل وحلول لقدام، بحيث ان الكفاءات اللي هتيجي جديده في الشركه هتشتغل على سيستم واضح ودقيق وثابت. وطبعا هو في مرونه في الاداء وفي مرونه في السيستم ده وفي في اللائحه ديت، ولكن يكفي ان الشخص اللي هيجي يتعين في الكيان بتاعي هيكون عنده وجهه، خطوط يمشي عليها. عندك واحد اتنين تلاته اربعه، اخطات هيحصل لك كذا، نجحت هيحصل لك كذا، بندي لك مميزات عينيه كذا، بنديك مميزات ماديه كذا، زائد ان الشركه بتديك برامج تدريب وبتديك كذا كذا وهكذا. يعني بصوره بسيطه وبصوره عامه عن سياسات واجراءات اداره الموارد البشريه ووظائفها في الشركه. تمام. ثانيا إن في نظام في سيستم الشركه برضو دلوقتي يا جماعه بقى في تطور رهيب جدا في اداره الموارد البشريه، وانا الحمد لله رب العالمين ربنا اكرمني ويعني اكتشفت دوت قريب بصوره قريبه. كنت حضرت فعاليه لشركه اسمها مهر في الاتش ار، شركه استشارات وتدريب في الاتش ار، وكانت عامله منحه والحمد لله ربنا اكرمني بيها. اكتشفت فعلا ان يا جماعه ان في حاجات كتير جدا اتطورت، يعني انا ما كنتش لامسها غير لما حضرت الفعاليه التدريبيه دي في سيستم الموارد البشريه الالكتروني، وزائد اصلا التوجه الجديد والنظره الجديده الحديثه لنظم الموارد البشريه، وكمان النظره الحديثه اساسا لمدير اداره الموارد البشريه غير التقليديه المعروفه عند البعض او عند الجميع يعني. تمام. فمن هنا برضو من ضمن الكفاءات اللي انت لازم تخليها عندك في في شركتك لاداره الموارد البشريه، ان لازم تكون الكفاءات ديت متطوره باستمرار، عندها اطلاع بالجديد على الجديد باستمرار، بحيث انها تفيد شركتك وتفيد الكيان اللي بتاعك، انه بعد كده ينمو ويزدهر ويكبر اكبر واكبر ويحقق ارباح. طبعا دور اداره الموارد البشريه الفاعله بيقع عليها ان الموظف او الكادر اللي عندي يكون عند ان هي بتنميه وتربي عنده الولاء الوظيفي من خلال زي ما قلت اللوائح اللي هي بتحطها والاجراءات بتاعتها، ان هي بتنمي المواهب عند الكادر اللي عندي شغال، ان هي طبعا يعني قلنا تعزيز الولاء والانتماء للشركه، تعزيز روح الابداع عنده والابتكار، بعد كده تعزيز كمان الرضا الوظيفي اللي لديه، بحيث انه يكون راضي تماما عن ادائه في الشغل، وراضي تماما عن ان هو مش هيظلم في الشركه، وراضي تماما عن انه بياخد حقوقه كامله سواء ماديه او عينيه او باي صوره او باي شكل من الاشكال.
ديت برضو من وظائف الاداره الفاعله لاداره الموارد البشريه. نيجي بقى النقطه المهمه قوي اللي انا شايفها يعني، وهو الراي فيها بصراحه، وطبعا الكلام هيعجب ناس ومش هيعجب ناس تانيه. آه، ان هنا في المملكه العربيه السعوديه، يعني احنا انا بشوف اعلان توظيف صراحه حاجه يعني تشمئز منها، الا من رحم ربي. يعني مثلا يقول لك عايز مدير موارد بشريه، وتخيلوا يكون مؤهله ايه؟ يكون معاه ثانويه عامه. هو مجرد ان الراجل مثلا اللي معاه ثانويه عامه واخد كورس ولا بتاع في الموارد البشريه، او قرا كتاب او هكذا، يبقى الراجل ده مؤهل فعلا انه يدير اداره موارد بشريه؟ يعني حاجه بالمنطق يا جماعه، لا ده شيء يعني لا يستوعبه عقل يعني. ده اصلا يعني اداره الموارد البشريه، انا لسه قايل من شويه ان تكون متطوره باستمرار. يعني انا كراجل دارس موارد بشريه ومعايا بكالوريوس مثلا، اكتشفت يعني ان انا الحاجات اللي انا كنت متمسك بيها دي حاجات قديمه بقى وعاف عليها الزمن، وبقى دلوقتي في فكر تاني وحاجات جديده جدا متطوره بتنزل، والواحد لازم يتابعها اول باول وباستمرار. تمام، دي اول نقطه. ان لازم يا جماعه في اداره الموارد البشريه يكون عندك الكفء المؤهل كويس قوي لادارتها. سوري، المؤهل يشتغل في اداره الموارد البشريه سواء كموظف او كمدير. دي نقطه. النقطه الثانيه، نصيحة، هي نصيحة لرجال الأعمال وخصوصا في الشركات المتوسطة والصغيرة، لأن أنا اشتغلت في معظمها شركات متوسطة الحجم وصغيرة الحجم. يا جماعة يعني اتقوا الله، في في مالكم، يعني مش هقول في مالكم مش في الناس اللي عندكم. في فرق يا جماعة بين إدارة الموظفين، شؤون الموظفين، وإدارة الموارد البشرية. ده له وظيفة وشغل، وده له وظيفة وشغل. إدارة شؤون الموظفين يا جماعة لها إجراءاتها. هي هي واداره الموارد البشريه بيكملوا بعض، بس حرام. حرام يبقى يجي لك واحد، انت عايز واحد كاتب، عايز واحد اختصاصي موارد بشريه او اخصائي موارد بشريه، وتيجي في الاخر يجي يشتغل عندك في موظفين. كده انت بتهدر مجهوده ووقته وكل حاجه يعني، حتى بتقتل عنده روح ان هو عايز يشغل لك سيستم موارد بشريه مظبوط وسليم، من خلال انك بترميه يشتغل شؤون موظفين وبتاخد وقت. اذا كان في دراسه، يعني من ضمن الكورس اللي انا كنت باخده في الموارد البشريه مؤخرا مع اكاديميه مهر، ان في دراسه بتقول لك ان 70% من شغل اخصائي دلوقتي، اخصائيين موارد بشريه، مهدر في اعمال شؤون الموظفين، اللي هي من اعمال كتابيه، من اعمال تعيينات موظفات وتجهيز عقود وتجهيز ورق اعمال ورقيه بصفه عامه. 70% من وقته مهدر على الكلام ده. انا مش متذكر بالظبط اسم المعهد اللي عنده الدراسه، بس دي يعني حاجه حرام يعني. مع ان اصلا المفروض يعني انا عندي شؤون موظفين اداره، هي تتبع الموارد البشريه او بتكمل بعض مع الموارد البشريه. المفروض افضي اداره الموارد البشريه يا جماعه لوظائف الموارد البشريه، اللي هي اختيار واستقطاب وتعيين، تدريب وتقييم اداء، وضع خطه استراتيجيه للموظفين اللي عندي والبدائل والمشاكل اللي هتحصل وهكذا. آه، دي يعني أنا مش معنى كده ان انا بقلل من شؤون الموظفين لا سمح الله او كده، لا. يعني العلم واضح يا جماعه يعني، واللي يقول غير كده يبقى انسان فاشل وجاهل يعني، سوري في اللفظ. اداره شؤون الموظفين لها اعمالها ووظائفها، واداره الموارد البشريه، وانا عملت فيديو سابق عن الكلام ده، عن الفرق بين الاثنين. يا ريت ترجعوا له، الفرق بين شؤون الموظفين واداره الموارد البشريه هيفيدكم كتير. فطبعا من خلال نصيحتي طبعا ديت لاصحاب الحلال وبتاع واصحاب الشركات، راعوا يا جماعه ان انتوا يبقى في عندكم اهتمام باداره الموارد البشريه. ده والله لو اهتمتوا بيها يا جماعه هتفرق معاكم كتير جدا، من خلال سياسات الشركه، وخلال رضا الناس عن الوظائف اللي هم فيها، ومن خلال تقليل دوران العماله. ده كله مفيد لك انت ولتحقيق ارباح لشركتك انت. يعني في النهايه انت الكسبان يا صاحب الحلاوه وصاحب الشركه وصاحب المال، مش خسران في شيء. يعني الواحد بيشوف نماذج. انا قريت يعني مره في مجله هارفارد عن مقال ان موظفين شركه جوجل مش عايزين، ما بيحبوش يروحوا البيت. متخيلين؟ يعني الشركه دي بتعمل لهم ايه عشان ما يروحوش البيت؟
وفي النهايه اصلا هتلاقي ان الناس مش حابه تحب تروح البيت، لان الشركه موفره لهم كل سبل الراحه النفسيه في اداء اعمالهم واداء وظائفهم، اللي هي اساسا نابعه من سيستم اداره الموارد البشريه. انا طبعا مش بقيس ان معظم الشركات تبقى زي جوجل، لا يعني ليه ما يبقاش عندنا نظره طموحه في شركاتنا سواء كبيره او صغيره، ان احنا نحافظ على الكوادر اللي عندنا. يعني يا جماعه مش بالسهل على شركه ان يبقى كادر فيها قعد سنه سنه واثنين وعشرة ويسيبها بسهوله ويروح للمنافس ليها. ما المنافس هيكسب الكادر ده بخبرته وكفاءته، وانت اللي هتخسره، وبالتالي انت خساره ليك في الارباح بعد كده. يعني يعني برضه في نظره سطحيه لرجال الاعمال واصحاب الشركات، خلاص يروح واحد يجي غيره 10. لا، ما تبصش لها كده. انت خسرت كفاءه عندك كان ممكن تنميها باقل امكانيات وباقل، او ترضيه باقل شيء. يعني انك حتى توفر له سيستم عادل يمشي عليه ويشتغل عليه ويعرف راسه من رجليه مثلا. تمام. فهنا دي نصيحة مهمة جدا، أتمنى أي رجل أعمال يشوف الفيديو أو صاحب كيان صغير أو كبير يشوف الفيديو دوت يحطها في ذهنه وفي مخه. ما تستهينش بإدارة الموارد البشرية، ولا تستهين بوظيفية إدارة الموارد البشرية. إدارة الموارد البشرية هي العصب، هي العصب. من غيرها مش تقدر تختار كفاءات، من غيرها مش تقدر تعمل انترفيوهات مع ناس انت عايز توظفها. يا جماعه دلوقتي العلم اتطور جدا يا جماعه. ما بقاش سياسه، بقى في ما بقاش النظره بتاعت العلم اتغيرت. حتى المدير نفسه، مدير اداره الموارد البشريه، بقى بيسموه رجل الكهف. يعني احنا ده كنا دارسين ان مهام مدير اداره الموارد البشريه واحد اثنين ثلاثه اربعه خمسه. دلوقتي بقى في اصلا بقى بيسموه المدير الاستراتيجي للموارد البشريه. يعني دلوقتي بقى بيطلقوا على المدير القديم ده اللي احنا عارفين مهامه النظريه، متابعه القسم، متابعه الموظفين، اجراء الجزاءات والمش عارف الخصومات وهكذا. دلوقتي بقى في المدير الاستراتيجي، اللي هو مدير الاستراتيجي للموارد البشريه ده دلوقتي اللي هو بيكون راس مال للشركه او اصل للشركه، زيه زي الاله، زي العربيه، زي المبنى. اصل الاصل ده يعني ايه؟ يعني بيفيد الشركه من خلال ايه؟ من خلال مخه وابتكاراته والحاجات اللي هو بيحطها، وان الشركه بتستثمر نفسها في راس مدير الموارد البشريه الاستراتيجي ده. دي النظره الجديده والحديثه لعلم الموارد البشريه يا جماعه. وفوق كل ده اطلق العنان لمدير الموارد البشريه عندك، سيبه يبتكر في ادارته، سيبه يشتغل بصوره سليمه مع ادارته، سيبه يتعامل مع الموظفين بتوعه. ما تحكمش عليه، ما تسلطش عليه ضوء الرقابه المباشره من المدير العام او المدير الاداري او لا. في النظره الحديثه يا جماعه، مدير الموارد البشريه كان زمان في الصوره اللي هم بيسموها رجل الكهف، كان يبقى تابع للاداره العليا. دلوقتي لا، هو سواء بسواء. في مدير اداري ده مدير موارد بشريه، في مدير مالي ده مدير موارد بشريه، في مدير عام ده مدير موارد بشريه مستقل بادارته، يقدر بقى يوجهها زي ما هو عاوز، زي ما هو يعني على حسب بقى تفتح المدير ووعيه وادراكه لمهامه والكلام ده. وسياسه الشركه برضو لازم يراعي سياسه الشركه برضو في الاول وفي الاخر يعني. تمام. ف ديت نصيحتي يعني في الاول وفي الاخر لرجال الاعمال. يعني زي ما قلت، اهميه اداره الموارد البشريه ان هي بتحافظ لك على الكوادر بتاعتك، وتحط لك نظام عمل وسيستم داخلي اكثر من رائع. ان هي بتطور لك من اداء الناس اللي عندك، ان هي بتحل لك المشاكل اللي بتحدث واللي قد تحدث في المستقبل كمان. تمام. ان هي بتعزز انتماء الناس لمكانهم اللي هم شغالين فيه ولشركتك نفسها. ان هي بتساعد على تنميه قدرات الناس ديت على ان هي تبدع اكتر واكتر في العمل، بتقلل من هدر في الموارد الماليه بتاعتك. دي كلها من اجراءات وسياسات اداره الموارد البشريه الفعاله. فنصيحتي الاخيره طبعا اختاروا الكفاءات لشاغل منصب اداره الموارد البشريه. يا جماعه، يا جماعه ما تستهدوا الناس بتستقل بيه. وانا بصراحه شيء يعني بيعصر في قلبي صراحه ان الناس بتستهين بده، بالعلم ده، مع ان اللي يشوف معظم الناس الكبار والخبراء
والاستشاريين دلوقتي اللي احنا بنتعلم منهم زي ستيف جوبز وستيفن اركوفي ودكتور طارق سويدان ودكتور ابراهيم الفقي رحمه الله عليه، وغيرهم كتير في العالم. دارسه موارد بشريه، اضافه ان هم في ناس بتهتم بالتنميه البشريه اكتر، وناس بتهتم بعلم القياده، بس في الاساس دارسين موارد بشريه يا جماعه، ومطلعين على الجديد في الموارد البشريه. ونصيحه برضو من الناس ليا، من الشباب الطموح اللي عايز يتطور، ارجع للمصادر الجديده. عندك مجله هارفارد بيزنس ريفيو ممتازه، شيء فوق رائع، ودلوقتي بقى تنزل بالعربي. كنا الاول بتدور عليها وتترجم بالانجليزي، دلوقتي لا، متاح لك بالعربي، تقدر تشترك فيها وتطلع على كل ما هو جديد في علم الإدارة والقيادة والتنمية البشرية والموارد البشرية كمان. تمام. طبعا في كورسات جديدة وفي حاجات جديدة تابعوها على الإنترنت، وفي حاجات أونلاين فري، وفي حاجات أكاديميات متخصصة بتقدمها. فطبعا لكل شاب طموح عايز ينجح في شغل الموارد البشرية، آه، تابع كل ما هو جديد في هذا العلم. العلم دوت يمكن تقريبا كل ساعة، أو مش كل ساعة، بلاش مبالغة، خلينا كل شهر بينزل فيه أفكار جديدة وأفكار مبدعة. يعني برضو حتى أذكرها قبل ما أختم، إن دلوقتي من التوجه الحديث في إدارة الموارد البشرية يا جماعة، اللي هو استغلال العنصر البشري كمورد من موارد الشركة، بيعامل معاملة الأصول الثابتة اللي في الشركة. متخيلين؟ طبعا المحاسبين يعني اللي هيسمعوا الفيديو ده عارفين يعني ايه اصول ثابته. متخيلين النظره وصلت لفين؟ ان الراجل ده بقى مورد للشركه يستثمروا فيه. يعني انا الشركه مثلا ممكن تصلح اصل ثابت عشان ينتج ويزيد مع الشركه في الانتاج سنوات مستقبله، بنفس القصه يستثمروا في العقل البشري اللي عندهم عشان زياده ارباح مستقبليه. اتمنى من الجميع انه يكون استفاد من البث دوت، وانا اولكم. وطبعا ما تنسوش في الاخر تعملوا شير للمقطع وسبسكرايب في القناه عشان يوصلكم كل جديد، ولايك. وطبعا يعني انه دايما نشر المقاطع ديت بنيه نشر العلم، لعل وعسى غيرك يستفيد بيه. واسال الله رب العرش العظيم ان يعلمنا ما جهلنا وينفعنا بما علمنا. ونسألك يا رب المزيد والتوفيق. وأسأل الله لي ولكم جميعا أيها المشاهدين التوفيق والسداد. وأختم دائما في بيت شعر دائما بحب أذكر بنفسي، طلبا في العون من الله عز وجل: ولولا عون من الله للفتى لكان أول ما يجني عليه اجتهاده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.